السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض. دي بدا بدخول ريا ريبلي للحلبه، وقالت اني اللي حصل في سمر سلام قعدت افكر فيه وحسيت بالاحراج وحسيت بكسره القلب، لكن دلوقتي انا حاسه اني متعصبه ومتضايقه جدا، ومتضايقه من دومينيك ميستيريو وليف مورجان. لكن مهما ليف مورجان حاولت تهرب مني انا هجيب حقي منها. شفنا دومينيك ميستيريو بيدخل هو وليف مورجان من وسط الجماهير، ودومينيك ميستيريو بيقول لي ريا ريبلي ان انا سبتك ورحت مع ليف مورجان علشان هي بتعاملني زي المفروض ان الرجاله بتتعامل ازاي، لكن انت كنت بتحاولي تغيري فيا وما كنتش عايزاني اخد كل اللي انا عايزه. ليف مورجان برضو قالت لي ريا ريبلي ان انا دلوقتي بقى معايا كل حاجه كانت معاكي، الجاجمنت داي كلهم معايا بما فيهم دومينيك ميستيريو، ولقب السيدات كمان معايا، فكل اللي انت بتحبيه بقى معايا دلوقتي. ريا ريبلي قالت لي دومينيك ميستيريو انا فخوره بيك انك اخيرا بقيت راجل. وقالت لي ليف مورجان ان انت خدتي كل الحاجات اللي قليله بالنسبه لي ومش مهتمه بيها اساسا دلوقتي، لكن مهما حاولت تهربي انا هوصل لك وهاخد حقي منك. وانت غلطتي غلطه انك انت ودومينيك ميستيريو ان انتوا طعنتوني من ظهري، والطعنه دي ما كانتش كافيه ان هي توقعني من وانا واقفه على رجلي، لكن سبتوني وانا واقفه على رجلي زي ما انا. وتاني غلطه غلطتيها انك عرفتينا مكانك فين. ظهر دامين بريست من ورا دومينيك ميستيريو وليف مورجان وبدا يضرب في دومينيك ميستيريو، حتى ريا ريبلي طلعت وجريت ورا ليف مورجان. شفناهم بينزلوا تحت لحد الحلبه دامين بريست ودومينيك ميستيريو. شفنا كارليتو بيجي يساعد دومينيك، لكن يقدر دامين بريست ان هو يضربه. فهي شكلها رايحه لماتش تاج تيم ميكس ما بين الاثنين، ما بين ريا ريبلي ودامين بريست ضد ليف مورجان ودومينيك ميستيريو. بعد كده نشوف ماتش ما بين دامين بريست ضد كارليتو. اتلعب الماتش وقدر يفوز دامين بريست بالماتش وهو بيحتفل. دخل الجاجمنت داي كلهم وبدا يضربوا في دامين بريست. شفنا دخول ريا ريبلي فليف مورجان جريت وهربت. طبعا فين بالر وقف في النص ما بين ريا ريبلي ودامين بريست، كان دامين بريست هيضربه لكن جه جيلي ماكدونا وزق فين بالر وخد ضربه بداله. شفنا دومينيك ميستيريو بيحاول ينط على دامين بريست لكن مسكه وسلمه ريا ريبلي، كانت هتعمل عليه فينش لكن جت ليف مورجان وانقذت دومينيك ميستيريو. فهي العداوه زي ما انا قلت شكلها رايحه لماتش تاج تيم ميكس زي ما انا قلت في السيجمنت الافتتاحي. بعد كده نروح لي خلف الكواليس. الفا اكاديمي واقفين، جات لهم ايفي نايل بتقول لي ماكسين دوبري ما تروحيش معاهم الا لادي وخليكي بعيده عنهم النهارده. فقالت لها ما اقدرش اسيب الفا اكاديمي لوحدهم. ايفي نايل قالت لها ما تيجي معانا في فريقنا وانا هكلم تشاد جيبل. ايفي نايل ماكسين دوبري قالت لها مش هينفع اسيب فريقي. فايفي نايل قالت انا كنت متوقعه انك هتقولي كده، وحاسس ان ايفي نايل هتقلب على ماكسين. طالما قالت الجمله الاخيره دي معناها انها هتقلب عليها، ودي كانت اخر فرصه بتحاول تجيبها معاها في فريقها. بعد كده نروح لفيديو من وايت 6 يتكلم بو دالاس ويقول ان الحياه عباره عن دايره، واحنا بدانا شغلنا ولما عملنا الديبيو بتاعنا في عرض الرو كان هو موجود، قصده طبعا على براي وايت. فاحنا لسه الشغل بتاعنا مكمل ولازم ننهيه ونكمله للاخر علشان شغلنا لسه ما خلصش. وعمال بيقول حياتي ليك، طبعا ممكن يكون قصده على براي وايت. فبرومو غامض كالعاده من بروموهات فريق ذا وايت 6. بعد كده نروح لخلف الكواليس. كوفي كينغستون واقف مع اوديسي جونز، جالهم اكزيفير وودز. فكوفي كينغستون بيقول لي اكزيفير وودز ان بما ان اوديسي جونز ساعدنا الاسبوع اللي فات فاحنا هنساعده الاسبوع ده في الديبيو بتاعه اول ظهور ليه في عرض الرو. ومتحمس كوفي كينغستون مع اوديسي جونز ومشيو، وشايف كده حاسس ان اكزيفير وودز متضايق
ان اوديسي جونز معاهم، فحاسس ان دي الحته اللي هيبدا منها شراره انقلاب اكزيفير وودز على كوفي كينغستون، لان بقاله ده تاني اسبوع شايفين اكزيفير وودز مش فرحان او متضايق ان اوديسي جونز معاهم في الفريق. بعد كده دخل اوديسي جونز ومعاه طبعا ذا نيو داي، الظهور الاول ليه في عرض الرو. اول ماتش ليه لعب ماتش ضد واحد وقدر يكسب بسهوله. بعد ما كسب اوديسي جونز الماتش دخل كارين كروس ومعاه ذا فاينل تيستمنت، وقال ان كلنا شايفين ان كوفي كينغستون بيستخدم اوديسي جونز علشان يعوض بيج اي في نيو داي، لكن الحقيقه يا اكزيفير وودز ان هو بيستخدم اوديسي جونز علشان يستبدلك انت مش عشان يستبدل بيج اي. فشفنا اكزيفير وودز بيرد على كارين كروس بيقول له انت لسه ما زهقتش، يعني كفايه محاولات ان انت تفصل ما بيني وما بين كوفي كينغستون عشان ده مش هيحصل، لكن ايه رايك نلعب ماتش تاك تيم ضد بعض ونشوف مين فينا احسن. واكزيفير وودز بيتكلم شد منه كوفي كينغستون المايك وقال ليه نلعب ماتش تاك تيم ثنائي لما اللي بره هيتدخلوا في الماتش، خلينا احنا الثلاثه ضدكم انتوا الثلاثه وماتش تاك تيم سداسي. فوافق كارين كروس على الماتش. وشفت برضو ان اكزيفير وودز اتضايق لما كوفي كينغستون شد منه المايك وبدا ان هو يتكلم. فزي ما قلت لكم اكزيفير وودز هيقلب على كوفي كينغستون يعني قريبا، يعني ممكن في المستقبل، بس اعتقد انه دي الشراره اللي بدات تحصل بينهم ومش هيكون موضوع سهل. زي ما قلت قبل كده النيو داي عمرهم ما انفصلوا عن بعض ابدا، فموضوع انفصالهم هيكون بيج ديل، يعني موضوع كبير بصراحه، فلازم يبنوا له على البطيء وعلى الهادي جدا. بعد كده خلف الكواليس مكتب ادم بيرس، شفنا جاله درو ماكنتاير بيقول له هو ليه راندي اورتن يلعب او يلاعب جونتر على لقب جونتر، لقب العالم الوزن الثقيل لما انا موجود هنا. ادم بيرس قال له علشان قبل كده يعني الماتش بتاعهم ما حصلش النتيجه بتاعته كويسه. ف درو ماكنتاير قال انا شفت حاجات من دي كتير، اشمعنى هو وانا لا؟ اقول لك انا اروح انا اتعامل مع الموضوع ده. ادم بيرس قال له انا اخر واحد قال لي الكلام ده كان برونسون ريد، وشفنا اللي عمله في سيس رولينز. فدرو ماكنتاير قال له ما تقلقش وسابه ومشي. بعد كده نروح لماتش تاك تيم تورنيدو ما بين الفا اكاديمي ضد ذا كريد براذرز او امريكان ميد اسمهم الجديد. لعبوا ماتش كويس. شفنا اثناء الماتش دخول من ايفي نايل وبتقلب على ماكسين دوبري وبتضربها زي ما انا حسيت بالظبط، لاني قلت الجمله اللي قالتها ديت كان لازم هتحصل في الاخر ان هي هتضرب ماكسين دوبري، وكان فعلا اخر محاوله ليها ان هي تجيبها في صفها. فشفنا تثبيت سريع من امريكان ميد وقدروا ان هم يفوزوا بالماتش. فكده خلاص امريكان ميد هم هيل كده، لكن كانت ايفي نايل لسه كانت فيس، فبالتالي خلاص هي اتقلبت هيل معاهم. بعد كده نشوف لقاء مع بيت دان بيقول ان انا شيمس بيقول على نفسه ان هو بيساعد الناس. فلو هو بيقول كده طب فين دلوقتي ريدج هولاند؟ موجود هو فين دلوقتي؟ احنا مش شايفينه. وشيمس ما ساعدنيش، بالعكس انا اللي ساعدت شيمس، وهو كمان سماني بوتش واسم انا ما كنتش عايزه اساسا، لكن انا خامة بطل وهعمل وهوصل للمكانة دي حتى لو اضطريت ان انا اضرب شيمس في طريقي. بعد كده نشوف خلف الكواليس ادم بيرس واقف مع برونسون ريد بيقول له انت ايه اللي عملته في سيس رولينز الاسبوع اللي فات ده؟ قال له انا طلبت منك فرصه وانت ما اديتهاليش، فبالتالي انا رحت اعمل فرصه لنفسي، لكن الليله دي هديك فرصه ثانيه ان انت تشوف لي خصم العب ضده النهارده، والا هروح ادور على فريسه جديده. بعد كده نشوف برومو خلف الكواليس من دامج كنترول بيقولوا ان احنا الفريق المسيطر هنا في الروستر، وهنروح الليله دي ونشوف اول طريقنا لاستعاده القاب التكتيم من الليله دي لما نفوز على شينا بيزلر وزوي ستارك. بعدها على طول برومو من سونيا ديفيل وشينا بيزلر وزوي ستارك بيردوا على دامج كنترول، بيقولوا ان احنا دلوقتي اللي بقينا الفريق المسيطر هنا في الروستر، وبعد النهارده هنأكد ان احنا نستحق ان احنا نكون الابطال مش انتوا. فنشوف في الحلبة بيدخلوا أبطال التكتيم السيدات ألبا فاير وآيلا دون علشان يتفرجوا على ماتش لتحديد المصنف الأول على ألقاب التكتيم للسيدات ما بين دامج كنترول ضد شينا بيزلر وزوي ستارك. عملوا ماتش ممتاز بصراحة بينهم. شفنا إيو سكاي كانت بتثبت
وهتنهي الماتش ليها، لكن دخلوا الابطال ايلا دون والبا فاير وبداوا يضربوا في ايو سكاي فلغوا الماتش. ومش بس ايو سكاي، بداوا يضربوا في الكل ووقفوا في نص الحلبة والكل مضروب حواليهم. فاعتقد ان ادم بيرس هيقول لهم اني بما انكم عملتوا كده ولغيتوا الماتش فانتوا مش بس هتدافعوا عن الالقاب بتاعتكم ضد حد منهم، انتوا هتدافعوا عن الالقاب بتاعتكم ضدهم كلهم، وهيبقى ماتش ما بينكم انتوا الثلاثه. فاعتقد ده اللي هيحصل يعني. بعد كده نروح خلف الكواليس لارتروث بيقول لزاميز ان انا جبت لك ماتش على لقب القارات ما بينك ضد برون بريكر. ففرح زاميز وقال ثواني، وبرون بريكر ازاي هيلاعبه؟ هو هيلاعب سامي زين النهارده. بص على الشاشه لقى نفسه هيلاعب برونسون ريد مش برون بريكر. فجالهم راندي اورتن وقال لزاميز ما تقلقش، انت تقدر تعمل ده وتقدر تكسب الماتش ده، وقعد يشجعه لحد ما مشي زاميز، وهو اصلا راندي مش مقتنع ان زاميز ممكن يقدر يعمل كده. لسه ارتروث بيدبس زاميز في مشاكل. بعد كده دخل راندي اورتن للحلبة وقال ان الشهر ده من 20 سنة في نفس الشهر ده انا كسبت اول لقب عالم ليا، وكنت ساعتها اصغر واحد في التاريخ يفوز بلقب عالم. فانا بعد اسبوعين لما افوز على جونتر هبقى معايا 15 لقب عالم. دخل جونتر وقال ان انت يا راندي المفروض تكون افضل مصارع في التاريخ، لكن انت ضيعت الفرصة وضيعت الموهبة اللي عندك. فانت دلوقتي في العهد بتاعي، وفي عهدي انت ما بتلعبش اي دور، بل بالعكس انت بتضيع كل الفرص اللي قدامك، زي ما حصل قبل كده مع جدك وزي ما حصل مع والدك، وانت كمان اسوأ منهم. راندي قال ان انا عمري ما قلت على نفسي ان انا كويس وافضل واحد وكامل، بل بالعكس انا عملت اخطاء كتير، لكن انت فاكر نفسك انت بتكلم حد تاني، انت ناسي انك بتكلم راندي اورتن. انا راندي اورتن اكتر واحد غير متوقع وناجح رغم ده يعني. فجونتر قال له لا بالعكس انت متوقع جدا، وانا عارف ايه اللي هيحصل لك بعد كده. توقعي الاول هو انك هتخسر مني جامد في باش برلين. التوقع الثاني انك مش هتفوز باي لقب عالم تاني، لانك بتهدر الفرص اللي بتجيلك زي جدك وزي والدك، وانت اكتر منهم الاثنين. اتضايق جدا راندي لما جونتر جاب سيرة اهله. بعد كده شفنا درو ماكنتاير بيدخل علشان جونتر يبص وراه ويشوف او يبص على درو، ويبص تاني يلاقي راندي اورتن بيعمل له ار كي او لجونتر. فدخل سي ام بانك وبدا يضرب في درو ماكنتاير. درو ماكنتاير حاول يطلع الحزام بتاعه وعايز يضرب سي ام بانك بيه، لكن قدر سي ام بانك ياخد الحزام من درو وبدا يجلد درو ماكنتاير بالحزام بتاعه. سيجمنت كله على بعضه جميل بصراحة. البرومو ما بين راندي وما بين جونتر كان كويس جدا، كمان مع تدخل درو وسي ام بانك اللي اصلا كانوا بيقولوا ان هو مش هيكون متواجد في عرض الليلة، لكن هنعرف اكتر عن الموضوع ده كمان شويه. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع شيمس بيقول انا مش عارف انا عملت ايه لبيت دان علشان يكرهني بالطريقه دي. انا حاولت ارفعه وارفع من قيمته، لكن هو فشل بسبب يعني سوء استغلاله او سوء تفكيره هو، لكن العيب مش عندي انا. فجه لودفيك كايزر وقال لشيمس ان احنا الموضوع ما بيننا لسه ما انتهاش. فبعد كده نشوف من ورا شيمس بيجي بيت دان ويبدا يضرب فيه شيمس ويسيبه ويمشي. بعد كده نشوف لقاء مع سي ام بانك بيقول ان انا كدبت واضطريت ان انا اكذب واقول ان انا مش هكون متواجد في عرض الرو الليله دي علشان لو انا قلت ان انا هاجي درو ماكنتاير ما كانش هيجي، فحبيت ان انا لازم اجي واضربه. وانا تقريبا لقيت طريقه تخلي الكل سعيد ما بيني وبينه، وبص على الحزام اللي كان في ايده. فاعتقد كده رايحه لماتش حزام ما بينهم الاثنين، هيكونوا الاثنين مربوطين ببعض بحزام واحد. ده اللي اعتقد ان هيحصل في الفتره اللي جايه. بعد كده نروح لماتش ما بين ذا ميز ضد برونسون ريد، ويلعبوا الماتش. يقدر برونسون ريد ان هو يفوز بالماتش، وبعد ما الماتش ما خلص بدا ان هو يعمل تسونامي، وجه ارتروث وخد مكان ذا ميز، وقعد برونسون ريد يعمل تسونامي على ارتروث. دخلوا الحكام وادم بيرس يحاولوا يمنعوا في برونسون ريد، لكن برضو عمل تاني تسونامي. فاعتقد ان ادم بيرس وعلى فكره قبل كده يعني عمل غرامه على برونسون ريد على اللي عمله قبل كده، لكن برضو مضطر
ان هو يعمل يعني اجراء اقوى من كده، واعتقد ان هو ممكن يعمل له ايقاف في الفتره اللي جايه. ده اللي اعتقد ممكن يحصل يعني، لان غرامه تاني هو عملها قبل كده، وبرده برونسون ريد مستمر في اللي هو بيعمله. لكن بشكل عام برونسون ريد زي ما قلت قبل كده الاسبوع اللي فات ان هو متجه لقمه المين ايفنت، شكله رايح للمين ايفنت بصراحه، لاني خامة كويسة ويقدر ينافس في منطقة المين ايفنت، مش بس في الميد كارد او في وسط العرض. بعد كده نشوف خلف الكواليس سامي زين واقف جاله جاي اوسو وقال له روح هات اللقب بتاعك من برون بريكر، انت كسبته قبل كده وتقدر تكسبه النهارده تاني، وبعدها هنروح انا وانت نجيب القاب التكتيم من الجاجمنت داي. وانا حسيت كان شفت سامي زين متضايق كل ما جاي اوسو بيجيب سيره القاب التكتيم وانه هيروح معاه. هل سامي مثلا مش عايز يروح مع جاي اوسو لالقاب التكتيم؟ مش عارف بصراحه، بس انا يعني حاسس ان انا شفتها ان سامي اتضايق كده سنه. هل حد لاحظ الموضوع ده؟ لو حد لاحظ يا ريت تكتبوا لي تحت في التعليقات علشان اشوف لو انا لوحدي اللي خدت بالي من الموضوع ده ولا لا. بعد كده نشوف اعلنوا اني اخيرا زي ما انا قلت فعلا في اول العرض اني ماتش رسمي خلاص اتحدد في باشن برلين، ماتش تاج تيم ميكس ما بين ريا ريبلي وداميان بريست ضد دومينيك ميستيريو وليف مورجان. فزي ما توقعت حصل فعلا واعلنوا عنه رسمي. بعد كده نشوف برومو من الجاجمنت داي بيقولوا ان احنا هنوري داميان بريست وريا ريبلي في باشن برلين، وفين بالر بيقول لي داميان بريست خلي بالك مني اوعى تديني ظهرك. ففين بالر شكله هيتدخل كمان في الماتش اللي هيحصل في باشن برلين. واعلنوا ان عرض الرو اللي جاي هيكون فيه ماتش على القاب التكتيم للسيدات ما بين 3 فرق زي ما انا قلت بالظبط، ما بين الابطال البا فاير وايلا دون ضد شينا بيزلر وزوي ستارك ضد دامج كنترول. ده اللي انا قلته بالظبط، اني طالما طلعوا وبوظوا الماتش لتحديد المصنف الاول، فبالتالي ادم بيرس هيخليهم يلعبوا ضد الفريقين مع بعض، فهيكون ماتش تاج تيم ثلاثي ما بين 3 فرق. واعلنوا ان الرو اللي جاي هيكون في ماتش ما بين شيماس ضد بيت دان، وماتش تاج تيم سداسي ما بين نيو داي ومعاهم اوديسي جونز ضد ذا فاينل تيستمنت. بعد كده نشوف برون بريكر وهو داخل الحلبة يقول اني مش بتاع اقوال وزي ما الناس كلها بتتكلم، انا بتاع افعال مش اقوال، وهعمل ده فعلا للحلبة وانا داخل في الحلبة. فشفنا ماتش المين ايفنت ما بين سامي زين ضد برون بريكر، ماتش عدتين من 3 عدات. نشوف الاول ان سامي زين بيقدر ان هو يثبت برون بريكر وبالتالي بتحسب له عده. بعد كده بنشوف برون بريكر قدر ان هو يتعادل مع سامي وبقى كل واحد مثبت التاني مره. شفنا في نهايه الماتش سامي زين بيحاول ينط من الحبل الثالث، فقدر برون بريكر يعمل له اسبير في نص الجو وقدر ان هو يثبت ويفوز برون بريكر بالماتش علشان يحافظ على لقب القارات بتاعه. وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. الماتش مين ايفنت بصراحه كان ممتاز جدا، عجبني جدا ما بين الاثنين، وبيأكد ان سامي بصراحه يعني موهبه ممتازه ويستحق انه يكون معاه لقب عالم قريب. اما بالنسبه للعرض كان كويس جدا بصراحه، بناء لباشن برلين وعوده غير متوقعه من سيم بانك للعرض. ما كناش فاكرين انه ممكن يكون موجود الليله دي. راندي اضاف كتير للعرض مع جونتر في البرومو اللي عملوه، فبصراحه كان عرض جيد جدا وتقييمي ليه هو 8/10. الاهم هو رايكم تحت في التعليقات، قولوا لي رايكم في العرض، هل عجبكم ولا لا. وبس ده كان كل اللي عندي في فيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.